التطور العضوي جزء 11 واحتمالية تكوين DNA مع البروتين المرتبط بالDNA. البعض اللي مش متابع معانا سواء في هذا الأمر أو في السلسلة كلها هيتعجب احنا بنتكلم على ايه، ورغم ان الفترة دي فترة مسيحيات. ايوه فعلا الفترة دي فترة مسيحيات، وبنرد من وجهة نظر مسيحية على الفكر اللي بينتشر هذه الأيام على الإلحاد والتطور الذي يدعوا كذبا أنه علم، وهو مش علم صحيح، ده علم كاذب. ابتدينا السلسلة مع بعض من أكثر من سنة وشهرين، وقلنا هنقسمها 14 قسم، أخذنا 3 أقسام ودلوقتي ماشيين في القسم الرابع. ليه دايما بقول الإلحاد والتطور مرتبطين ببعض؟ لأنهم فعلا مرتبطين ببعض، ما يقدروش يستغنوا عن بعض. فكر أو عقيدة الإلحاد هي عقيدة وفكر فاشل فلسفي حاول ينادي به بعض الفلاسفة، وكان دايما يرفض بسبب مهم جدا جدا مهما ذكروا من أمور فلسفية، ولكن يوجد كائنات، هذه الكائنات تشهد على وجود خالق خلق هذه الكائنات، لأن الكائنات دي مش هتتخلق بالسحر، لازم يكون خلقها خالق أوجدها، فوجود هذه الكائنات تشهد على كائن خلق هذه الكائنات. فدايما عقيدة الإلحاد في أي محاولات فلسفية قديمة كانت بتفشل لسبب هذا الأمر. كيف وجدت الكائنات ولا تستطيع هذه العقيدة الإجابة عنه لو أنكرت وجود إله خالق. ولكن لما ظهرت فكرة التطور أو فرضية التطور تمسك بها الملحدين من بدايتها، لأنها محاولة تفسيرية إن إزاي الكائنات ظهرت بدون وجود إله خالق، لذلك استماتوا في الدفاع عنها، وحتى الآن وبيزيدوا من العلوم اللي بتتكلم عن هذا الأمور، بل تزيد تعقيد هذا الأمر لكي يتخدع البسطاء ويعتقدوا إن ده فعل كلام علمي رغم أنه غير علمي بالمرة. أيضا في المقابل التطور كفرضية لا تستطيع أن تستغني عن الملحدين. ليه؟ لأن فرضية التطور بالمقياس العلمي هي ليس نظرية علمية. أي شيء علمي أو نظرية علمية تنطبق عليها 4 مقاييس علمية: تلاحظ، تختبر، تتكرر، تتحسب، observable, testable, repeatable, predictable. هذه ال4 شروط للأمور العلمية أو المقاييس العلمية لا تنطبق من قريب ولا من بعيد على فرضية التطور الفاشلة، فكان سيكتب لها الفشل من بدايتها لولا دفاع الملحدين المستميت عنها. ولذلك زي ما بقول الإلحاد والتطور الاثنين حاجة واحدة. الإلحاد فلسفة خطأ، عقيدة خطأ ليس لها البقاء إلا بدون دفاعهم عن التطور، والتطور ليست علمية، فرضية خطأ فاشلة لولا دفاع الملحدين عنها لما نجحت واستمرت وانتشرت وزادت حتى الآن. اتكلمنا في القسم الأول باختصار شديد على ايه هو انواع التطور، لان البعض بيفكر ان التطور هو تطور اللي هو البيولوجي بس، او التطور الكبير او الماكرو ايفوليوشن، الكائنات من اصل مشترك. لا، مش هو ده وبس، التطور اضخم من ذلك بكثير وخدعة اكبر من ذلك بكثير. وليه يختلفوا مع الكتاب المقدس؟ وليه انا ما بتبعش الاسلوب او المنهج اللي يحاول يوفق ما بين التطور والكتاب المقدس؟ لانه انا مش هجيب كذب ومجموعة اقوال لكذبة واحاول اوفقها مع الكتاب المقدس، مع ملاحظة ان انا لست ضد العلم، انا بحب العلم جدا، ولكن العلم الصادق وليس الكذاب. ولا اهاجم العلماء في ابحاثهم رائعين، ولكن اهاجم قلة من الذين يفترضون فرضيات ويفسروا تفسيرات علمية بطريقة خاطئة. دي النقطة المهمة. الجزء الثاني، طيب التطور محتاج وقت، هل الوقت ده له وجود؟ الذي يزعموه ببلايين أي مليارات السنين له وجود؟ لا، وقدمت أكثر من 65 مقياس علمي يؤكد عدم وجود هذا الوقت المزعوم المطلوب للتطور. في القسم الثالث بيستشهدوا ببعض الأدلة ويدعوا أن هي علمية وهي فرضيات وأدلة دائرية على وجود هذا الوقت المطلوب للتطور. والقسم الثالث كان رد على هذه الأدلة زي المقياس الإشعاعي والكربون المشع والحلقات الثلجية وغيرها كتير من هذه الأدلة اللي بيقدموها. القسم الرابع ابتدينا ناخد السلسلة من الأول. قبل ما نتكلم على الإنسان والقرد من جد مشترك، طب مين الجد المشترك للكل اللي هو ما يسمى بالأصل؟
Origin of Species، وده عنوان كتاب داروين. والغريب ان احنا اكتشفنا مع بعض ان داروين كتابه اسمه اصل الانواع The Origin of Species، ولم يجيب على اصل الانواع لانه ما كانش يعرفه، ولا يوجد حتى الان احد يعرف ما هو اصل الانواع. ابتدينا ندرس مع بعض هل ممكن تكون البدايه الشوربه العضويه اللي انتجت بروتينات لقيناها بظروف الطبيعيه سواء المفترضه او الحقيقيه ما تنفعش، ولما درسناها بالاحتمالات طلعت تتعدى نسبه الاستحاله في علم الاحصاء، فهي غير محتمله بالمره تكون تكونت في الطبيعه لا احماض امينيه ولا ارتبط مع بعض تكون بروتين. طب ابتدينا ندرسها من ناحيه ثانيه، يكون البدايه كان شريط صغير DNA او RNA، لقينا ان القواعد بتاعته ايضا ضد ظروف الطبيعه، وحتى لو افترضنا ان هي اتكونت ضد ظروف الطبيعه اي سوبر ناتشورال ما تتحدش مع بعض، ولو اتكلمنا انها اتحدت مع بعض بما هو فوق الطبيعه سوبر ناتشورال ايضا مش هتديني الترتيب المطلوب. وده اللي كنا بنتكلم فيه الاسبوع اللي فات، الاحتمالات، وده اللي هكمل فيه دلوقتي، ولكن هدخل معاه عامل تاني وهو DNA ما ينفعش لوحده، لكن لازم في اشياء مكمله ليه. فاتكلمنا عن احتماليه تكوين جين واحد، ده اللي ابتدينا نتكلم فيه. مش بتكلم على شريط كامل للDNA ولا الRNA، انا بتكلم على جين واحد بس، وبتكلم على جين بسيط جدا اقل من الجينات الحاليه اللي موجوده، وبتكلم على احتماليه وجوده او ظهوره من العدم سواء لاول كائن حي ينقسم ذاتيا او جين جديد ليس له وجود سابق يضاف في رحله التطور. ودرسنا مع بعض قبل كده لقيناها مخالفه تماما لظروف الطبيعه وتتعدى حد الاستحاله بعلم الاحصاء. لان عشان يتكون ليه بقول مخالفه للطبيعه، المفترض ان هو شيء خارق للطبيعه سوبر ناتشورال خلى السيانايد تركيزه يبقى عالي في الميه، وشيء خارق للطبيعه قلل الضغط، وشيء ايضا خارق للطبيعه حل مشكله الاكسجين اللي في وجود الاكسجين ما تتكونش، تتكسر بالاكسده، وفي عدم وجود الاكسجين ما تتكونش. طب هتعملوا فيها ايه؟ ايضا شيء خارق للطبيعه فصلهم عن بقيه المواد. شيء خارق للطبيعه حل مشكله الغليان والتجميد، لان قاعدتين محتاجين تجميد وقاعدتين محتاجين غليان، طب اتكونوا مع بعض ازاي غليان وتجميد في نفس الوقت؟ شيء خارق ايضا للطبيعه يكون حل مشكله الكالسيوم مع الفوسفور، فوجود الكالسيوم مش هيتحد الفوسفور مع الريبوز ويكون القواعد دي، وعدم وجود كالسيوم مش هتتكون مواد عضويه، برضه هيحلوها ازاي؟ شيء خارق للطبيعه ايضا يكون كون المحفز القاعدي المطلوب السالب لتكوين الادينين، استاذنا جيري وكل الاساتذه الاحباء اللي بيسلموا. اتكونت ازاي؟ ايضا حتى لو افترضنا شيء خارق جدا للطبيعه جعل القواعد دي ترتبط مع بعض ازاي وتنزع منها ميه في وجود ميه. ورغم هذا سيبنا كل او تنازلنا جدلا عن كل هذه الامور التي تثبت استحاله ليس فقط تكوين بروتين ولكن ايضا تكوين جين واحد في الطبيعه بدون اله خالق، وابتدينا نتكلم على احتماليه ان هم بالفعل ابتدوا يرتبطوا مع بعض. تنازل مننا فقط للجدال. كل اللي بنتكلم عنه هنا جين واحد، واكرر جين واحد بس لنوع واحد لكي ينتج بروتين واحد، احتماليته تعدت حد الاستحاله في علم الاحصاء اللي هو فرصه واحده من 10 أس 50، ده اعلى من كده كانت بكتير جدا، مع ملاحظه انه حتى لو اتكون بهذه الفرصه المستحيله ضد الطبيعه هو غير حي. 2 لا ينقسم ذاتيا لوحده لانه بدون خليه وهو غير حي. 3 لا يستطيع ان ينتج بروتين واحد بدون مكونات الخليه. لو اتكلمنا عن الجينات ده اتكلمنا عن جين واحد، ما حبيتش اعقد الصوره المره اللي فاتت، لكن دلوقتي نبتدي ندرس شويه بتعقيد عشان الموضوع مش بس بالبساطه دي ويقولوا لا ممكن الاحتماليه تكون حصلت رغم ان هي مستحيله، لا الموضوع اعقد من كده بكتير جدا جدا. كل منها استاذه سامي دي وكل استاذ سامي دي وكل الاساتذه ربنا يبارك حضراتكم. الموضوع اعقد من ذلك بكثير، وكل ما ندرس اكتر نتاكد ان احتماليه ان كل هذه الاشياء تتكون بالصدفه ده احتماليه مستحيله وضد الطبيعه، وتؤكد على شيء واحد فقط ان يوجد اله خالق مصمم ذكي. ده معناه
ان الحياة دي لها خالق، لذلك عقيدة الالحاد المرتبطة بالتطور هي خطأ، لان ايمانهم بعدم وجود اله خالق هو ايمان خاطئ. فلو اتكلمنا بقى مش على جين واحد اللي اتكلمنا عنه المرة اللي فاتت وعرفنا ان هو ضد ظروف الطبيعة، خارق للطبيعة ومستحيل بعلم الإحصاء، ده لو اتكلمنا بقى عن دي ان ايه او ار ان ايه علشان يكون 124 بروتين اساسيين يخلي الدي ان ايه نفسه يعمل، الاحتمالية دي هتزيد جدا جدا عن اللي اتكلمنا عنه المرة اللي فاتت. ده احنا هنوصل لاحتمالية واحدة صحيحة من عدد احتماليات خطأ يوصل عددها إلى 10 أس 89190. يعني لازم تكون الطبيعة عشان تطلع احتمالية واحدة صحيحة تكون عملت قواعد خطأ أو RNA خطأ بمقدار عدده 110 أس 89190. لو طبيعة عملت هذا الأمر هيكون وزن الدي ان ايه في الحالة دي أكتر من كتلة الأرض ب 10 أس 89147 مرة، كتلته أكتر من كتلة الأرض. هتكون كمية الأكواد اللي أنتجتها الطبيعة في الحالة دي تملأ حجم الكون عدة مرات. عرفنا أن عدد ذرات الهيدروجين في الكون 10 أس 78، يعني مفيش لا هيدروجين ولا أكسجين ولا غيره يكفي 1 على بليون، يعني 1 على بليون البليون من القواعد اللي مطلوبة تتكون عشان تطلع منها قاعدة واحدة بسيطة. الكلام اللي أنا بقوله ده مش كلام نظري ولا كلام تخاريف ولا غيره، الكلام ده علماء البيولوجي نفسهم اعترفوا بيه، وأدت لبعضهم يقول ده مستحيل اتكون الدي ان ايه في الطبيعة. زي ويلسون، واديت لحضراتكم الاسبوع اللي فات اعترافات كثيرة منهم، بيقول ايضا هذا العالم البيولوجي بيقول هذا يؤكد عدم حدوثه اصلا. الدي ان ايه مستحيل يكون اتكون في الطبيعة، او بتأكيد بكل تأكيد surely ده ما حصلش في الطبيعة. couldn't never has formed في الطبيعة. وادي المرجع لو حد يحب يراجع ويتأكد منه صفحة 115. بل الأخطر من ذلك فرانسيس كريج الحائز على جائزة نوبل في اكتشاف تكوين الدي ان ايه نفسه قال ان فرضية تكوين مواد أولية في الطبيعة هو عبارة عن مجرد مجموعة من التخمينات. ده تخمينات بشر غلط، ده مش صحيح. ده الراجل مكتشف الدي ان ايه اعترف بهذا الكلام، الدي ان ايه ما ينفعش يكون اتكون في الطبيعة، الكلام ده تخمينات بيقولوها ناس، لكن مش لا علم ولا أدلة علمية ولا ملاحظة علمية ولا تجربة ولا غيره. بل احتمالية حدوث شريط نووي واحد بسيط بالصدفة ليكون مناسب مع مواد أخرى يكون كائن أولي بشريط دي ان ايه واحد ضد ظروف الطبيعة، الفرصة دي ساعتها تعدي 10 فرصة واحدة صحيحة من فرص خطأ تعدي 10 أس 119,000. تخيل 10 قدامها 119,000 صفر لفرص خطأ. ده احتمالية واحدة صحيحة من كل احتمالات الخطأ. لو حطيتوا الأصفار دي في صفحة بالخط العادي اللي هو 14 أو غيره هتملى 105 صفحة بالأصفار. تخيل واحد قدامه 105 صفحة، ملف تبقى عامله 105 صفحة تحط بس أصفار. لو أردنا نقسمه على عدد الثواني من أول الأرض من المفروض من 4.6 مليار سنة وحتى الآن بعدد الثواني اللي هي تساوي 142 كونتيليون ثانية، أنا محتاج شريط نووي يتكون بالصدفة في الثانية، تكون الطبيعة في الثانية خطأ بمعدل 14 في 10 أس 118,000 خطأ في الثانية الواحدة من أول الأرض وحتى الآن. ورغم ان ده لا نراه ولا يحدث في الطبيعة، بل هو ضد ظروف الطبيعة تماما، ورغم ذلك البعض حتى الآن بيؤمن ان الحياة بدأت وتطورت بدون إله خالق. عشان أوضح لحضراتكم، يمكن بعض الأرقام دي بقت ضخمة قوي بالنسبة لنا وبالنسبة لي، ويمكن البعض صعب يستوعب الأرقام الكبيرة زي حالاتي.
الكون اللي نعرفه هو أقل من 20 بليون سنة ضوئية، نص قطره 10 أس 28 بوصة. حاجة زي كده يعني أشبهها لك بتمثيل، رغم إن هو أقل من الحقيقي، أقل من السابق. احتمالية زي مثلا وجود كل الأكواب الخطأ دي، إن هو زي ما تملأ مش اليابسة ولا المحيطات ولا الكرة الأرضية كلها، أو كرة زي حجم الكرة الأرضية، ولا كرة يكون نص قطرها من الأرض للقمر، ولا المجموعة الشمسية كلها على شكل كروي، ولا بل المجرة كلها تملاها بعملة زي على سبيل المثال قرش أو 10 صاغ أو دولار أو أي عملة معدنية عليها كتابة خطأ. تملى المجرة بالكامل بهذه العملة، وفيها عملة واحدة بس صحيحة من هذا الكم الضخم من العملات. ومطلوب منك تطلع العملة الصحيحة دي، ان انت ترسل رائد الاعمى ما بيشوفش، غير عاقل لا يدرك، بدون هدف، مطلوب منه ان يحضر هذه العملة الوحيدة الصح من كل هذه العملات الخطأ اللي تملأ المجرة بالكامل، ومن محاولة واحدة بس. معايا؟ جميل جميل، يا ريت حضرتك ترفع ايدك وتقول لي الادله اللي اقدمها ونتناقش فيها. يبقى شيء رائع. المهم نكمل مع بعض. حد يقدر يفهمني ايه هي القوة الطبيعية اللي بدون حياة وبدون تنظيم وبدون خبرة وبدون عقل، لأن الطبيعة مش عاقلة، وبدون حكمة وبدون هدف، اللي أنتجت واستمرت فيها إنتاج هذا الكم الضخم من الترتيبات المختلفة للشريط النووي في الثانية الواحدة في المكان الواحد، من أول ما تكونت الأرض ومفروض مستمرة حتى الآن، بيطلع لي احتمالية واحدة صحيحة من كل هذا الاحتماليات الخطأ، علشان يمكن هذا البروتين، هذا الدي ان ايه يتكون. ولو اتكون بدري مش ده هيتكسر بالاشعه الفوق بنفسجيه او بالشمس او بالرطوبه؟ ازاي بعد كل ده هندعي ان هو تكون بالصدفه بدون وجود اله خالق؟ هذا لا يشهد على شيء الا بكل تاكيد على وجود اله خالق مصمم ذكي، لا محتاج مساعدة لا من الوقت ولا الاحتمالات ولا الطبيعة ولا الموت ولا غيره. النقطة المهمة، وهي دي أصل الجزء اللي احنا بنتكلم فيه دلوقتي، إنه الدي إن إيه لا ينتج أحماض أمينية. البعض يمكن يتلخبط في النقطة دي، معلش ركزوا معايا فيها. الدي إن إيه في حد ذاته هو لوحده هو ما بينتجش احماض امينيه، اما هو لا ينتج احماض امينيه ولا حتى بيربط الاحماض الامينيه في بروتين. الدي ان ايه هو فقط يحتوي الترتيب الصحيح للاكواد اللي ترشد نظام معقد من الار ان ايه مجموعات، اللي هي ار ان ايه وام ار ان ايه وتي ار ان ايه، اللي هو الريبوزومال ار ان ايه والماسنجر ار ان ايه والار ان ايه ترانسفريز الترانسفيرال ار ان ايه، ليركبوا الاحماض الامينيه بترتيب معين مناسب لاكواده عشان تنتج بروتين محدد. طبعا بيستخدموا انزيمات كتيره في كل خطوه من الخطوات دي. يعني الدي ان ايه لوحده ما ينتجش بروتين. يعني احتاج ان الطبيعه الغبيه اللي ما عندهاش هدف وغير عاقله وغير حكيمه تنتج اكواد جينيه ترتبط مع بعض، وايضا تنتج احماض امينيه ترتبط مع بعض في بروتينات في نفس الوقت، وعارف ان كل واحد فيهم مستحيل، وعشان يتكونوا الاثنين مع بعض ده اكثر استحاله. فزي ما قلت لحضراتكم قبل كده، كل ده ياكد زي يعني للعلماء زي سير فرانسيس كريج وغيره اللي هو مكتشف الدي ان ايه،
ده الكلام ده ما يحصلش في الطبيعة. حسب أيضا مرة احتمالية تكوين بروتين مهم يرتبط بالدي ان ايه. يعني الدي ان ايه مش لوحده كده يبقى موجود، ده ما ينفعش. الدي ان ايه كمان فيه بروتين مهم يخليه ملتف، رغم هو طبعا في الحقيقة أكثر من بروتين، ولكن للتبسيط نتكلم على بروتين واحد. للشكل اللي قدام حضراتكم ده، الدي ان ايه ما بيبقاش كده شريط موجود لوحده هايم، لا، الدي ان ايه ده او الار ان ايه لازم بيكون ملفوف ببروتينات بتخليه مترتب. يعني الشريط بالشكل ده بيلتف حوالين مجموعة بروتينات، نتكلم على بروتين واحد منهم اللي هو البروتين اللي هو 8 اوف هيستون، فيكون هذا الشكل الدائري. بعد كده دول يرتبطوا مع بعض في شريط أقصر بكثير جدا من الأول، دول يترتبوا بأنواع تانية من البروتين في الريبوزوم، آسف، في الكروموزوم. هوري لحضراتكم فيديو عشان تشوفوا التعقيد ده. وبدون البروتين ده الدي ان ايه لا يفضل موجود ولا ينقسم ولا ينفصل ولا ينتج بروتينات ولا اي شيء من هذا الامر، يتكسر وبس. هذا الفيديو هعرضه قدام حضراتكم باختصار. ازاي بيلتف الدي ان ايه. انتوا شايفين الدي ان ايه ده بيكون شريط طويل قوي من مركبات كتيره مرتبه بمنتهى الدقه، ما فيش احتماليه للخطا، لكن لازم يجي هذا البروتين الدقيق قوي واللي ما ينفعش يكون في خطا واحد من 200 حمض اميني، ده اللي بيبتدي يلف الدي ان ايه. وهو مش بروتين واحد، هو مجموعه بروتينات بتنظيمات معينه بتخلي الدي ان ايه يرتبط بهذا المنظر وياخد شكل حلقات. الحلقات دي بتترتب مع بعض وتاخد هذا المنظر علشان تبقى المسافة الطول بتاع الدي ان ايه قصيرة جدا. دول كمان يترتبوا مرة تانية بأنواع بروتينات تانية عشان يقصر ويقصر لغاية ما في الآخر ياخد شكل الكروموزوم اللي احنا عارفينه. فالكروموزوم مش عبارة عن دي ان ايه كده طويل وخلاص، لا، ده لازم يكون ارتبط ببروتينات كتيرة محددة جدا وما فيهاش خطأ واحد علشان يلتف الدي ان ايه ويكون لي في الاخر الكروموزوم بالشكل اللي احنا عارفينه. وطبعا الكروموزوم ده يفضل واخد هذا الشكل، جزء صغير منه بس ينفك علشان يطلع الام ار ان ايه اللي يطلع بعد كده خارج النواه علشان خاطر ينتج عندي البروتين او البروتينات اللي انا عايزها، ولا ينقسم هذا الشريط الا في انقسام الخليه. ازاي ده يتم بالصدفه؟ حد يعرف يفسره؟ ده مستحيل ان هو يتم في الصدفه، والدي ان ايه لوحده ما يعرفش يعمله. الدي ان ايه بدون البروتين ده لا هو شغال ولا هو بيعمل اي حاجه، بل هو يتكسر وبس، ما يكونش كروموزوم. البروتين اللي انا بتكلم عليه ده 200 حمض امين. الملحدين بيقولوا لنا كل شيء اتكون لوحده في الطبيعه بمجموعه من الصدف العشوائيه، ولما بدات الكائنات الانتخاب الطبيعي ده اللي مش عشوائي هو اللي اختار. طب اختار ايه؟ الحمض ده البروتين ده ازاي يتكون في الطبيعه؟ وبدونه الدي ان ايه ما يلتفش ويبقى الدي ان ايه بايظ. بدون البروتين ده ما يتجمعش الدي ان ايه ولا يعمل اصلا، ولا يعمل ابسط صوره من الدي ان ايه. الكارثه ان البروتين ده مش بيبقى موجود لوحده، البروتين ده مين بينتجه؟ الدي ان ايه. لان البروتين ده محتاج جين 700 قاعده، طبعا بدون البدايه والنهايه الهكسون، لا انا بتكلم على الانترون بس 700 قاعده. الجين ده بدون البروتين ما يشتغلش، لان الجين مش ملفوف بطريقه كويسه تخليه يشتغل. والبروتين بدون الجين ما ينتجش زي ما وضحت لحضراتكم سابقا.
طب مين الاول؟ البيضه ولا الفرخه زي ما بيقولوا؟ الاثنين ما ينفعوش يتكونوا في الطبيعه، والاثنين حتى لو اتكونوا في الطبيعه كل واحد لوحده ما اشتغلش بدون الثاني، يعني ملوش اي فايده ويتكسر. طب هتحلوا ازاي المشكله دي يا اخوه يا احباء الملحدين اللي بتؤمنوا ان مفيش اله خالق ولا منظم ولا مصمم ذكي؟ هتحلوها دي ازاي؟ البروتين اللي يخلي الدي ان ايه يلتف ويبتدي يشتغل لازم ينتجوا الدي ان ايه نفسه، مش موجود لوحده، والدي ان ايه عشان يشتغل محتاج البروتين ده. الاثنين لو ما كانوش موجودين من الاول، من لحظه الصفر، من البدايه، مفيش حتى لو اتكونوا واحد فيهم اتكون بالصدفه ولا حاجه هيتكسر. طب دي حلها ايه؟ علشان نحل المشكله دي ونقول ان بالفعل كل شيء وجد في الطبيعه بدون اله خالق ومصمم ذكي. طب نحلها ازاي دي؟ اخواتي الاحباء الملحدين يلي بتؤمنوا بالكلام ده والشربة العضوية والحياة بدأت من كائن ينقسم ذاتيا وبدأ رحلة التطور والكلام الكتير اللي ينفع للخيال العلمي وأفلام كرتون بتاعة الأطفال بس، لكن مش علم. هتحلوا دي ازاي؟ الجين بدون البروتين ما يشتغلش، والبروتين بدون الجين ما ينتجش. هيشتغلوا ازاي؟ هل تكون الجين بطريقة ضد الطبيعة سوبر ناتشورال مستحيلة لكون البروتين؟ ما ينفعش، لأن الجين بدون البروتين معه من البداية لا يعمل. هل البروتين بطريقة مستحيلة ضد الطبيعة اتكون عشان يلف الجين؟ برضه لا يصلح، لأن مفيش جين أصلا ينتجه ولا يتلف حواليه. طب هنعمل فيها إيه دي؟ أسأل سؤال واعتبروه إخواتي الأحباء الملحدين غبي. معلش، ما أنا إنسان بؤمن بالإله الخالق السوبر ناتشورال. ما هي القوة الطبيعية بدون حياة وبدون تنظيم وبدون خبرة وبدون عقل وبدون حكمة وبدون هدف، بطريقة مخالفة للطبيعة سوبر ناتشورال أنتجت واستمرت في إنتاج هذا الكم الضخم من التركيبات، سواء بروتينات وأيضا جينات مختلفة في الثانية الواحدة في المكان الواحد، من أول ما ابتدت الأرض مستمرة حتى الآن، ولا نراها على الإطلاق ولم نكتشفها ولم نشعر بها علشان بس تكون جين وبروتين مع بعض. خير، دليل علمي لو سمحت. بلا تساءل سؤال معلش أغبى من السؤال اللي فات. ما أنا غبي، ده أنا بؤمن بالإله السوبر ناتشورال، معلش استحملوا أسئلتي. لو حصل واتكونت الاحتمالية دي في النص البليون الأول من عمر الأرض، لو اتكون الجين الأول أو البروتين الأول، اتكون البروتين مثلا، ازاي هيقعد ما يتكسرش ولا يحصل له اي حاجه نص بليون سنه، يعني 500 مليون مستني الطبيعه ايه تكون الجين عشان يبتدي يشتغل معاه، وبدون ما يتاكسد بالاكسجين ولا يتكسر ولا الكلام ده كله. حد يجاوبنا على السؤال ده. سؤال ثالث اكثر غباء مني، ما انا معلش اصل انا بؤمن بالاله الخالق فانتوا بتعتبروني غبي. انتوا طب بتحطوا اللقب اي انسان بيؤمن بالاله الخالق يهوى الههم بتعتبروه في نظركم غبي، ما انتوا الاذكياء. رد على اسئله الغبيه. لو تكون البروتين ده في مكان بعيد شويه على سطح الارض، على قاره ثانيه مثلا او على جزيره اخرى، ازاي انتقل هذا البروتين سليم بدون تكسير للمكان اللي موجود فيه الجين برضه اللي اتكون بظروف سوبر ناتشورال؟ ازاي؟ عشان تبدا الحياه. ممكن الإخوة الأحباء اللي بيؤمنوا بعدم وجود إله خالق يفسروا لي علميا، مش خيال علمي، علميا إزاي ده حصل؟ طالبين إن إحنا نتناقش علميا، أهيني بتناقش علميا، جاوبوني. ليه مش لاقي حد يجاوبني اللي سنة وشوية لغاية دلوقتي في الأسئلة اللي أنا بقدمها؟ ليه؟ مش غريبة؟ ليه الفرضيات بتاعتكم ما عليهاش دليل؟ الكلام اللي انا بقدمه عليه ادله علميه ووضحت لحضراتكم وبتكلم بمراجع وبتكلم من ادله ملاحظه مختبره متكرره محسوبه. ليه؟ مين الكلام علمي ومين الكلام عباره عن شويه تخاريف وتخيلات؟ طب ازود الموضوع شويه، معلش اتحملوا اللي بقوله، معلش ما انا انسان غبي زي ما انتم بتؤمنوا ان اي انسان بيؤمن باله خالق بيبقى غبي، معلش اتحملوا شويه
الحاجات اللي انا درستها على قد ضعف اسالكم فيها. التفاف الدي ان ايه او الجين الواحد ده حوالين البروتين اللي انا كلمتكم عليه ده بيحتاج انزيمات كتيره قوي. يعني مش لو تلاقى الجين والبروتين لوحدهم جنب بعض كده يروحوا حابين بعض ويتلفوا حوالين بعض، لا ما بيحصلش. ده علشان يحصل محتاج مجموعه من الانزيمات. لو اتكون البروتين بالصدفه بظروف سوبر ناتشورال، ومعلش اقبلوا هنقبل ايضا جدلا ان الجين كمان اتكون بالصدفه بطريقه مخالفه للطبيعه او سوبر ناتشورال وتعدينا حد الخيال. ما احنا بنتكلم بقى خيال في خيال عشان نتماشى مع اخواتنا الاحباء الملحدين فيما يؤمنوا بيه. برضه الجين مش هتلف حوالين البروتين ومش هيشتغل بدون هذه الانزيمات الكثيره الهامه اللي اي انزيم فيها لو في واحد حمض اميني غلط مش هيشتغل. ولو اتكون الجين والانزيمات بالصدفه بدون البروتين مش هيشتغل الدي ان ايه، يعني مفيش البروتين اللي يتلف حواليه. ولو اتكون البروتين والانزيمات الاخرى ايضا مش هيشتغلوا لان مفيش الدي ان ايه اصلا. عارفين الحل الوحيد ايه؟ واللي يقول ان كلامي غلط يطلع قدم دليل عكسي. الحل الوحيد انهم لازم كلهم يكونوا خلقوا مع بعض من البدايه بطريقه منظمه حيه وعامله من اله قال فكان الثلاثه مع بعض، وكل واحد فيهم شغال من لحظه وجوده مع الاخرين ويقوم بدوره، لان اللي خلقه مصمم ذكي. ده شهاده قويه على وجود خالق، لان كل شيء في الكون يشهد على مجد الاله الخالق. معلش ازود لكم الموضوع شويه تعقيد، ما هو الموضوع مش بالبساطه دي مش بس شويه نيوكليوتيدات تتجمع مع بعض وهوبا جلا يطلع دي ان ايه، لا الموضوع مش بالبساطه دي. مش عايزين تتكلموا علم، تعالوا نتكلم علم. امر اخر هو الدي ان ايه مش محتاج بس بروتين يتلف حواليه والانزيمات اللي تقوم بهذا، بل ايضا محتاج البروتينات اللي تنظم انتاج الدي ان ايه للبروتينات. يعني ايه؟ يعني الدي ان ايه والبروتينات اللي هي الانزيمات والبروتين اللي بيتلف حواليه محتاجه كمان مجموعه اخرى رابعه من البروتينات اللي تنظم الموضوع ده واللي تنظم انتاج الدي ان ايه للبروتينات. مين اللي بدا اولا؟ هل اتكون البروتين بالصدفه باحتماليه تتعدى حد الاستحاله وظروف سوبر ناتشورال، ولا اتكون الدي ان ايه بالصدفه بايضا ظروف سوبر ناتشورال تتعدى حد الاستحاله، مع ملاحظه ان البروتين ما يشتغلش لوحده، الدي ان ايه ما يشتغلش لوحده، الانزيمات ما تشتغلش لوحدها، ولا المجموعه التنظيميه الاخرى ما تشتغلش لوحدها. مين فيهم ظهر الاول ومين فيهم ظهر الثاني رغم انه ما ينفعش، وازاي يشتغلوا كلهم مع بعض؟ هذا المشكله التاليه، مشكله التكسير واللي اتكلمت عنها في قبل كده. اللي عايز الموضوعات يتابعها ازاي يقدر يدخل على مصدرين. المصدر الاولاني اليوتيوب، واليوتيوب شانل اهي، هيلاقي كل الموضوعات القديمه، يعني اعتقد 124 موضوع بالاضافه للموضوعات المسيحيات الاخرى. وايضا الموقع بس يمكن فيه مشكله صغيره دلوقتي، ولكن اللي يدخل للموقع هيلاقي الموضوعات تحت باب الالحاد والتطور، هيلاقي في الشبهات كامله اهي، هيلاقي فيه ما يتعدى ال 124 موضوع. معلش لو الموقع فيه مشكله صغيره دلوقتي كمان شويه هيشتغل ان شاء ربنا يبارك. وايضا في الفيسبوك لو تحبوا، واللي يحب يعمل لايك للفيسبوك علشان يشوف الموضوعات لما تنزل عليه اول باول اهو قدام حضراتكم. نيجي للمشكله الثانيه، مشكله التكسير اللي اتكلمت عنها قبل كده في تكوين البروتين بالصدفه. باختصار عشان اتكلمت عنها بالتفصيل، اي بروتين او دي ان ايه يوجد في الطبيعه يتجه للتكسر، وهنا هنلاقي كرسل لادعاء التطور. الوقت مش في صالحهم، هم عايزين وقت علشان خاطر الكلام ده يحصل بالصدفه. لا، هو الحقيقه الوقت مش في صالحهم خالص.
كل محاولاتهم انهم يزودوا الوقت هو يقف ضدهم وليس معهم. فالوقت اللي يعتمدوا عليه علشان الصدف دي تحصل هو نفس العامل المدمر للتطور. ليه؟ لأن كل ما زاد الوقت كل ما زاد معدل التكسير. أي بروتين أو أي جين ممكن نفترض فرضية عشوائيا أنه هو تكون. فرضيا أنه هو تكون عشوائيا. ده مش كلام، ده اعتراف علماء التطور زي مايكل بيتمان اللي بيقول الوقت لا يساعد المركبات العضوية خارج النظام الحي تتجه للتكسر. يعني تدي للمركبات العضوية دي وقت زيادة تتكسر زيادة مش تتكون. الوقت يعمل على التكسر وليس للبناء. في أغلب الحالات عدة أيام هو ما تستمر، يعني أي مادة عضوية خارج الخلية بتتكسر. أي مادة عضوية كبيرة زي بروتين أو DNA خارج الخلية بتبتدي يتكسر. لو هناك بروتين كبير تكون بالصدفة الوقت هيعمل على تكسيره مش على تكوينه. تتيح وقت أكثر تصبح الفرصة أقل لهذا المركب أن ينجو. هذه نص كلامه. يعني الوقت المزعوم ويقعد يقول لك مليارات السنين ويخلوا الناس تتخدع ويفكروا الكلام ده علم. لا، هو الحقيقة الوقت ضدهم مش معاهم. فأرجو أن ينتبه الناس الكثيرين لهذا الكلام. الوقت ضد التطور العضوي وليس معه كما يزعمه خطأ. الوقت يوضح أن التكوين التدريجي ما بيحصلش لكن يحصل التكسر. عشان كده قال أحد علماء التطور أن ظهور المواد العضوية لابد أن يكون تم بسرعة شديدة لأن الوقت لا يساعد بل الوقت ضد الكلام ده. هذا المرجع اللي يحب يتأكد من الكلام ده. واحد تاني قال ان تكوين جزيء بعد اخر هذا غير ممكن. فثورب بيقول ان تكوين جزيئين لانزيم بالصدفة ده فانتازيا مستحيلة. قولوا اللي انتوا عايزين تقولوه بس ما تقولوش ان ده علم. اؤمنوا بيه زي ما انتوا عايزين بس ما لا تلقبوه كذبا بلقب العلم لان ده علم كاذب وليس علم حقيقي. فلذلك كلهم محتاجين ان يكونوا موجودين مع بعض ومن البداية. والتطور بداية من تكوين المواد العضوية. لازم يكونوا موجودين مع بعض. ادعاء ان هم محتاجين وقت عشان يظهروا بالصدفة لا. وده ما يديناش غير احتمالية واحدة فقط وهي خالق مصمم ذكي يفعل هذا الامر لان بدونه مستحيل يتكون. بالاضافة ان الدي ان ايه المفترض ان هو بسيط. هو ما فيش حاجة اسمها دي ان ايه بسيط في الدنيا كلها ولا في الكائنات الحية. عشان ينتج دي ان ايه بروتين بسيط هو يحتاج قواعد تتعدى الالاف. وبروتين واحد مش هينفع في اي شيء. الخلية البسيطة فيها او تحتاج 7000 نوع بروتين مش كم انواع مش اعداد. يعني خلية او ابسط خلية نعرفها تحتاج 7000 نوع. لو درسنا نوع واحد بس منهم او واحد بس منهم مستحيل. الخلية دي عايزة 7000 نوع بروتين عشان تعيش. وتحتاج دي ان ايه او ار ان ايه دي ملايين الاكواد. لو كود واحد خطأ مش هتعيش. ازاي دول وجدوا بالصدفة بدون اله؟ ده بقى لو اتكلمنا على الاحتماليات بتاعة ال 7000 نوع بروتين والدي ان ايه اللي ينتجهم احنا هنتكلم في كلام ارقام يعني خلاص بقى تعدت قوي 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 ان حد يضحك علينا ويقول الكلام ده بالصدفة. الخلية بتحتاج ل 2000 انزيم معقد. لأي خلية حية أي خطأ في حمض أميني في ترتيب أو تكوين هذا الإنزيم يخلي الإنزيم ده ما يشتغلش. وأي إنزيم من 2000 دول يكون بايظ بتموت الخلية لأنه بيقفل تفاعل بيولوجي كامل. انتوا عارفين المضادات الحيوية اللي بتقتل البكتيريا وغيرها ما بتعتمدش غير ان هي بتبوظ انزيم واحد. السلفة ما بيكسرش غير انزيم واحد بس في البكتيريا. لا يوجد اي من الانزيمات دي ممكن يكون اتكون بطريقة عشوائية وده باعتراف علماء زي فريد هاي وغيره. ملاحظة ان احنا بنتكلم على دي ان ايه
لو ادعوا ان هو اتكون في الطبيعه غير حي. بحسب فرضيتهم هو عباره عن شويه عناصر اتجمعوا مع بعض. لو اتكون حتى دي ان ايه في الطبيعه زي ما بيدعوا بطريقه خياليه، ده مش هيشتغل لانه غير حي اصلا. فحتى لو اتمشينا ان الجين تكون رغم ان استحالته ضد الطبيعه، ده ما يكونش حياه. مع كل ده المشكله الثانيه ان المواد العضويه غير حيه ولا تفعل شيء ذاتيا وما ترتبش نفسها ذاتيا. وضربت المثل قبل كده، قلت تخيل عندك بيض حي يطلع منه كتكوت. لكن لو خدت البيض ده وخلطته في خلاط وتركته في اناء معقم عشان ما يبصش، مش هيطلع حياه. وسبته في درجه حراره كافيه جدا للانكيوبيشن وعندك كل اللي انت عايزه، عمر ما هيطلع حياه. مش هينتج شيء، بل هيتحلل. وخاصة لو حطيت له ميه ميه معقمة كمان. المخلوط ده دي كل المكونات المطلوبة اللي ما تقدرش الطبيعة تنتجها، لكن ما فيهوش ترتيب صحيح. لا يوجد به الترتيب الصحيح المطلوب. انت كل اللي عملته ان انت لخبطت شوية ترتيب، انتهى. بل ابسط من كده، بلاش كتكوت معقد، اميبا خلية واحدة بسيطة جدا او غيرها، حلل مكوناتها طبعا، ودي ليها وسائل كتيره وعملناها في المعمل، وانا واحد من الناس عملت هذا الامر. ممكن ببعض الانزيمات اللي جيز وبالطرد المركزي السريع مع الكلام ده كله تقدر تحصل على مكونات الاميبا متفتته. هتكون عندك الاكواد الدي ان ايه، وهيكون كمان مش متكسره كلها، ده هتكون حتت. وهيكون عندك اجزاء كبيره من السيل وول، وهيكون عندك السيل الاورجانيزمز، اسف، المكونات او الاعضاء الاورجانز بتاعت السيل، بس كلها الموضوع كلها ايه؟ كلها موجوده، لكن فقط الترتيب مختلف. سيبهم مع بعض مش هيكونوا حياه، عمرهم ما هيكونوا اميبا تاني. ده انت عندك كل مكونات الاميبا ومعظمها كمان متجمعه مع بعض، والاورجانز بتاعت الاميبا بتاعت الخليه جوه موجوده، ما بيترجعوش يترتبوا ترتيب صحيح تاني ليه؟ ولا بيبقوا حيين لا تاني ليه؟ انت مش محتاج الطبيعه تنتجهم، ده انت حتى هم موجودين عندك مش هيبقوا حيين. ده يدمر ادعاء انه الطبيعه والمواد الغير عضويه اتجمعت مع بعض وكونت حياه، ده كده. لان الامر مش في وجود احماض نوويه واكواد ولا بروتينات، رغم ده كله مستحيل يتكون في الطبيعه وسوبر ناتشرال، لكن في حاجات تانية مطلوبه. الترتيب الصحيح، الطبيعه مش هتعرفش الترتيب الصحيح. التفاعل معا، لان البروتين باكواد صحيحه بدون دي ان ايه حي باكواد صحيحه لا يعمل، ودي ان ايه حي باكواد صحيحه بدون بروتين باكواد صحيحه مرتب لا يعمل. حاجه ثالثه، هذه المواد لا تنتج حياه. اعقد لكم بقى الموضوع ونرجع بقى وندخل بقى في الحقيقه. كل اللي بقوله ده امثله بسيطه جدا للتبسيط. ابسط بكتيريا نعرفها بيها 3 مليون قاعده نيوكليوتيديه، مش 1000 ولا 500 من اللي انا استخدمتهم كامثله بسيطه. 3 مليون دي ابسط بكتيريا نعرفها، بل مش خليه كمان. الميتوكوندريا بس دي مش خليه، الميتوكوندريا ده عضو صغنن في الخليه. الميتوكوندريا دي فيها دي ان ايه خاص بيها. الدي ان ايه الصغنن بتاع الميتوكوندريا اللي ما ينفعش في اي شيء غير الميتوكوندريا بس، يعني مش بتاع حياه ولا بتاع الكلام ده كله، هو بس بتاع الميتوكوندريا، ده 16000 قاعده نيوكليوتيديه. انا مش بتكلم على خليه. الدي ان ايه بتاع الميتوكوندريا ده ما ينفعش للخليه، ده دوبك للميتوكوندريا بس، هو جزء صغنن جدا جدا من الخليه، المولد للطاقه جوه الخليه. عارفين زي محول الكهرباء جوه الكمبيوتر، مش الكمبيوتر بالكامل. ده انا لو اتكلمت على الدي ان ايه بس بتاع الميتوكوندريا، وده ابسط دي ان ايه ممكن نلاقيه في حياتنا، ده عشان اتكلم عنه ان هو يتكون بالصدفه
ده بيتعدى جدا حد الاستحاله وكل الاحتمالات اللي اتكلمنا عنها قبل كده. تخيل لو اتكلمنا عن احتماليه تكوين دي ان ايه من 16000 كود، احنا كنا بنتكلم على 500 كود وابتدينا ندخل في ارقام لقيناها ضخمه جدا. لو هنتكلم بقى على 16000 كود هنعمل ايه؟ خطأ واحد، مفيش ميتوكوندريا، مفيش طاقه، مفيش خليه. الكلام ده امثله بسيطه. بنتكلم على حاجه الطبيعه مستحيل تعملها. لا، الميتوكوندريا ده مش طور من اطوار الخليه، استاذ الحبيب جيسس از ماي لاف وكل الاساتذه الاحباء. الميتوكوندريا ده عباره عن، عارفين الخليه الواحده بيبقى جواها نواه، وايضا وجوه النواه طبعا دي ان ايه، وفي الخارج السيتوبلازم، في السيتوبلازم في اعضاء. من ضمن الاعضاء اللي موجوده في السيتوبلازم بتاع الخليه زي الفجوات الغذائيه وغيرها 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 بيكون في حاجه اسمها ميتوكوندريا. ده جزء داخل الخليه، بس الجزء ده اللي داخل الخليه هو ده فيه دي ان ايه بتاعه المخصوص. وده على فكره هنجيله في مره من المرات لان ده قصته قصه. على فكره الانسان بيورث الميتوكوندريا الدي ان ايه من مامته بس، ما بيورثوش من باباه. بعدين دي قصه معقده هنجيلها وهنكتشف كارثه جديده خالص وما يسمى بميتوكوندريال دي ان ايه ايف. دي قصتها قصه وفيها خدعه عملوها، ولكن يعني موضوع فيما بعد لما نوصل لتطور الانسان هنتكلم على الموضوع ده. المهم ده لوحده الطبيعه ولا وتذر ما يقدرش يصنعه بدون اله. حتى لو قبلنا ان هو يعني في حاجات تحصل سوبر ناتشورال برضه ما تكونهوش بالاحتمالات، ولا يتكون لا في الماضي ولا الحاضر ولا المستقبل. ايضا نفس الامر ينطبق على ادعاء التطور واضافه جينات ومعلومات جينيه زي ما وضحت لحضراتكم. التطور يعتمد مش بس البدايه لكن حتى رحله التطور من الكائن الاولي البسيط جدا الذي انقسم ذاتيا اللي في شويه دي ان ايه صغننين قوي، الكلام الخيالي ده، واللي ابتدى يتطور من وحيد الخليه بسيطه اللي هي بروكاريوتيك الى وحيد الخليه معقد ايوكاريوتيك، الى العديد الخلايا للاسفنجيات للاسماك للبرمائيات للزواحف للثدييات ومنها الانسان. يعني البسيط خالص ده بيكتسب شويه جينات جديده على قده ويتطور. الكلام اللي بتسمعوه في الناشونال جيوغرافيك والساينس والكلام الكبير قوي اللي انتوا تسمعوه ده، لا، حتى ده برضه مستحيل بنسبه الاحتمالات. الكائن البسيط ده قوي عشان يضاف له جين جديد ليس له وجود سابق من العدم. لا أتكلم على جين تكسر، ولا أتكلم عن جين انتقل من مكان لآخر أو جين اختلف تعبيره. أنا أتكلم عن جين ليس له وجود سابق علشان يضيف معلومة وراثية جديدة لهذا الكائن يتطور. ده مستحيل. أيضا بعلم الإحصاء احسبوا احتماليات، برضه مستحيل. لذلك الحاجة الوحيدة الأجناس بقاء الأجناس أو ثبات الأجناس، زي ما قال سفر التكوين في إصحاح 1. عندكم دليل عكسي يا مؤمنين بالتطور ومؤمنين بالإلحاد؟ قدموا لي إن ممكن يتكون جين من العدم بالاحتماليات. أتحدى. إيه رأيكم؟ أنا مش بتكلم على آلاف الجينات علشان السمكة تبقى برمائي، أنا بتكلم على جين واحد. جين واحد يتضاف للسمكة. هفترض إن جين واحد ضفت للسمكة بقت برمائي. هي لا هوبا. حاضر دكتور مصري أوفتي، عناية الاثنين. الموضوع مش بس في احتمالية تكوين دي ان ايه أو جين واحد من العدم مستحيل وضد ظروف الطبيعة، بل أيضا لو كائن بسيط. ولا أتكلم على اكتساب جينات من كائن آخر أو من أماكن أخرى، ولا أتكلم على تلف جيني، ولا أتكلم عن تعبيرات جينية مختلفة. أنا أتكلم على كائن بسيط هيكتسب جينات ليس لها وجود سابق ليتطور. يعني كائنات بسيطة بروكاريوتيك هتكتسب شوية جينات زيادة عشان تتحول تبقى ايوكاريوتيك. ده مستحيل بعلم الإحصاء. ليه؟ هفترض ان بكتيريا بسيطة جدا عايزة جين واحد بس من 1000 قاعدة، وده مفيش هذا الجين. الجينات بتبقى أكتر من ذلك بكثير جدا، ولكن معلش نعديها.
البروكاريوتيك عايزه جين واحد بس يتضاف عليها تبقى ايوكاريوتيك. يعني من بسيطه، خليه بسيطه لخليه معقده. علشان تتضاف عليها جين واحد من العدم ليس له وجود سابق بالترتيب الصحيح، الألف اللي ما ينفعش فيه خطأ واحد، ده احتمالية واحدة صحيحة من احتماليات خطأ 10 أس 3000. آسف، يعني 10 أس 3000 إيه؟ 10 أس 30000. البكتيريا لا تعرف وما عندهاش هدف ولا معرفة مستقبلية عشان تعرف تكوين الجين المطلوب جديد عشان ينطق صفة جديدة. فنفس الأمر اللي ينطبق على بداية الحياة ينطبق على سلسلة التطور. أرجو لو حد من الإخوة الملحدين اللي موجود عندنا يبحث في النقطة دي، ولو لقي رد واحد بس ده رد علمي مش خيال علمي، فرق كبير ما بين الاثنين، يجيب لنا الرد ده. ممكن مش هما بيقولوا مفيش إله خالق يعني مفيش قوة تنظيمية يعني مفيش مصمم ذكي؟ طيب لو سمحت قدم لي رد في هذا الأمر. معلش، ما أنا إنسان غبي بؤمن بإله خالق، بؤمن بمصمم ذكي، لا أرفض الخيال العلمي بتاع التطور. هات لي دليل علمي يمكن يثبت كلامك صح. ممكن. عشان كده لما أقول لحضراتكم قصة التطور بداية من تكوين الشربة العضوية المزعومة، المواد العضوية بالإضافة سواء بروتينات أو RNA أو DNA لغاية ما نوصل لتطور الإنسان من بدايتها، وكلها هي عبارة عن قصة خيالية لا تصلح إلا للأطفال، زي قصص الخيال العلمي والضفدع والأمير، الضفدع اللي بسته الأميرة بقي أمير، والكلام الخيال العلمي والتخريف ده. أو يصلح لمن اختار بإرادته رفض وجود إله خالق وبيتحجج ببعض الفرضيات الخطأ والقصص الخيالية. يؤمن براحته زي ما يؤمن، ما عنديش مشكلة تماما، أؤمن باللي أنت عايزه، بس ما تقوليش إن ده علم، لأن ده ليس علم حقيقي. تؤمن بالكلام ده وتؤمن بالتطور براحتك، حرية الإرادة وحرية التفكير وحرية الاختيار من حقك تماما. لكن عشان تقنعنا إن أنت اللي بتؤمن بيه هو ده العلم، لا معلش، اثبتهولي إن ده علم. ممكن؟ لو أنت بتؤمن بالإلحاد بسبب زي ما أنت بتدعي بين قوسين إنه علمي، لا اثبته بالعلم. تؤمن بالخيالات دي براحتك، تؤمن بالسوبر ناتشورال براحتك، انت حر رغم ان انت بتغامر بأبديتك، لكن تدعي ان ده علم لا. حاجة من الاثنين، يا انت مخدوع خدعت بهذا الكلام الخاطئ والآراء الشخصية الخطأ، يا اما انت مصر وتدلس. كل ما هنتكلم زيادة في الجينات والجينيتكس هنتأكد زي أنا كل اللي كلمتكم ده في حاجات بسيطة جدا يؤكد أن احتمالية تكون الحياة ظهرت من العدم من مية ورملة وطين والكلام التخريف ده، أو تطورت، ده ليس كلام علمي، ده باعتراف علماء التطور نفسهم زي جي تايلور، وده قاد عالم بيولوجي آخر زي الكوهين يقول أن داروين ده أخطأ في كل كلامه. وقال عالم رياضيات، علماء الرياضيات يوافقوا ان اي اعداد مطلوبه اكثر من 10 اس 50 زي ما قلت لكم في علم الاحصاء، احتماليه واحده من احتماليات تساوي 10 اس 50 دي مستحيله، او هي احتماليه في علم الاحصاء تساوي صفر، وتعطى لفائده الشك للداوت. اي جنس معروف لنا بدايه من اصغر بكتيريا وحيده الخليه بها رقم كبير بشكل ضخم من النيوكليوتيدات اكبر من 100 او 1000، في الحقيقة بكتيريا وحيدة الخلية بها تقريبا 3 مليون نيوكليوتيد مرتبين بطريقة محددة جدا. هذا يعني أنها رياضيا بكل تأكيد لا يوجد هناك احتمالية لأي جنس معروف بداية من أبسط بكتيريا أن يكون نتيجة وجود عشوائي أو طفرات عشوائية. دكتور الحبيب مصري أوبتي، سمعت اعترافه ده؟ ده واحد علماء البيولوجي. ده الاستحالة ليس في البداية، ده الاستحالة كمان في الطفرات العشوائية. عشان كده لما ده كنا نتكلم احنا دلوقتي في القسم الرابع، لما نوصل للقسم السادس وتطور الحيوانات والنباتات ونبتدي نتكلم على الطفرات والانتخاب الطبيعي، لازم تفتكروا هذا الأمر. ادي نص كلامه للي عايز يراجعه موجود اهو، وهيبقى مرفوع طبعا على الموقع.
إن شاء ربنا يدبر، وآدي المراجع علشان تتأكدوا من هذا الكلام. علشان كده علاقة الجين والبروتين إن يكونوا ابتدوا مع بعض ده لا يتم في الطبيعة، وده توتالي سوبر ناتشرال، ما يتمش غير بوجود إله خالق. وعشان كده قالوا علماء التطور إن دي خطوة أساسية لبداية الحياة، بدونها تصبح كل قصة التطور فاشلة ولغاية دلوقتي غامضة. ميستري. الكلام ده قاله سكوت وآدي قدام حضراتكم. الكلام ده اتنشر في مجلة نيو ساينتست. مع ملاحظة إن إحنا لا نتكلم عن بروتين واحد تنظيمي، بنتكلم عن مجموعات من البروتينات تنظيمية، بدونها لا ينتج الدي إن إيه، وأيضا نحتاج دي إن إيه كامل بكل أكواده الصح بدون خطأ واحد لإنتاج كل هذه البروتينات. اللي يأكد كلامي إن محدش يقدر يحصل على دي إن إيه من خلية ويطلعه بره الخلية ويسيبه ويشتغل. هو لا يعمل إلا في داخل الخلية وإلا في وجود كل هذا الكم من الدي إن إيه من البروتينات والإنزيمات. وأيضا ممكن ناخد بروتينات من خلية لكنها لن تعمل إلا في وجود الخلية. الإنزيم اللي هو عبارة عن بروتين ده لو طلعته من الخلية مش هيشتغل إلا في الخلية أو إلا في الظروف المناسبة إليه مع بقية المواد. عشان كده اللي يقول لنا بداية الحياة هي مجموعة صخور ومعادن وشوية طين ورملة وعناصر اتجمعوا مع بعض عن طريق برق ومش براكين والكلام التخاريف الكتير ده وكونوا دي إن إيه ابتدى ينقسم ذاتيا، لا يحترم عقولنا. الكلام ده مش علمي بل يخالف للعلم. حتى لو تنازلت والأجل يعني للجدل قبلت الكلام ده إن وحل ومية وبرق وغيره أنتجوا دي إن إيه هو مش حي ومش هينقسم ومش هيعبر ومعهوش بقية المواد المطلوبة لعمله. إحنا بنتكلم مش على مواد عضوية ولا غير عضوية، إحنا بنتكلم على منظومة كلها نقص واحد فيها أو التدرج فيها ما ينفعش، لا تعمل. تؤمن بالتطور براحتك زي ما أنت عايز، أنت حر الإرادة. تقول عليه علم، لا، اثبته الأول. واللي اتكلمت عنه لغاية دلوقتي هو احتمالية ظهور جين واحد بالصدفة أو أيضا إضافة جين واحد في رحلة التطور ليس له وجود سابق. لسه كمان الموضوع مش بالبساطة دي. الجزء اللي بعد ده اللي هقوله دلوقتي أكثر تعقيدا من كل اللي قلناه لغاية دلوقتي في تكوين الدي